زفاف مبارك لك عريسنا الغالي، نرجو من الله تعالى أن يجعل حياتك القادمة أجمل وأحلى، أتمنى لك العيش السعيد مع زوجتك. عريسنا الغالي، أتمنى لك العيش في ظل الرغيد وعمر مديد بالشكر والتحميد، وألف مبروك للعريس الحبيب القريب. السلام عليكم ومرحبا بكم، شراكم خياتي وشراكم صحاباتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تابعوا في هذا الفيديو. رجعت لكم هند بقنبله الموسم بعد الفيديو الاخر اللي درته، وهذا كان روعه، 25 K مشاهده، صراحة فرحت بزاف. وهذه هي. المهم اليوم فيديو راح يحكي راح يعبر على كامل حسن الضيافة والكرم والجود تاع ناس تيسمسيلت، ومعهم ناس بليده، نقول لكم dédicace من دوكا. المهم اليوم ان شاء الله جبت لكم عرس واحد غالي غالي على قلوبنا كامل، surtout الاهل تاعو. قبل ما نبدا ندوز direct نشكر المتتبعات تاعي يقدموا، نرحب بالجدد ونقول لهم نورتوا قناتي، ونتمنى يدوم التواصل بيناتنا ان شاء الله يا ربي. واللي هداونا نشوفوا فينا ومازال ما تفاعلوش، نقول لكم حبيت نقول لكم بلي راكم تراطيو بزاف بزاف. ايا ديروا لنا هذاك ال j'aime وتعليق راح نخليه لكم مفتوح لاي تساؤل ولا اي فكرة ولا طلب، وديروا لنا اشتراك وفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل جديد في القناة. نخليكم في الفيديو، فرجه ممتعة. عرس الغالي اللي من هذا المنبر نقول لك زواج سعيد ان شاء الله يا ربي، ربي يهنيكم وربي يفرحكم ان شاء الله يا ربي. رحنا حضرنا العرس اللي كان روعه، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خلينا قبل ما نتعمقوا في الفيديو نقول لكم الناس اللي سقسيتوني على التيك توك تاعي، هاوليك قدامكم، ادوا الاسم تاعو وروحوا كتبوه، يخرج لكم فيه بزاف على ارفيا او لا معظم تاعو على ارفيا. واني نخمم ان شاء الله ندير فيه فكرة جديدة عن قريب، surtout في هذا الصيف. et ben نقول لكم كي وصلنا بعد ما شرينا هذاك ال cadeau تاعو اللي حبينا عفسه تكون خفيفة وتكون بسيطة ويكون تنفعهم تاني، شرينا les chandeliers هادوك بزاف شابين وتاع الصيف تانيت، ودرنا هذاك ال box تاع ارفيا اللي درناه له خصيصا ليه، يسحقوا فيه كامل دوزان اللي يسحقوهم الرجال هكا. وهذيك هي. كي وصلنا لبست الكراكو باش نبين بلي انا عاصميه ونحب انني نلبس حاجة عاصميه، parce que البلاصة اللي نسكن فيها واللي تربيت فيها اسمها العاصمي، لازم يكون. المهم لبست الكراكو هذاك ورحنا لل cortège. بعد ما جوز كون جوزت الحفافه، درت بينت الملامح تاوعي برك في وجهي، يعني ما حبيتش نكثر بزاف مكياج، درت غير شوية، وشعري درتو ondulé. وهذيك هي، لبست العباية ورميت هذاك الخمار ويلا بسم الله جبنا عروستنا، بالبركة علينا، شغل عروستنا احنا. المهم يعني احنا منهم وهما منا كيف كيف، انا هكا نحسب روحي. المهم جبنا العروسة و شوفوا كان فيها سخانه، mais بصح الحمد لله ال climatiseur في الطوموبيل وكلش الحمد لله. وصلنا la salle وانا كنت بزاف عيانه، parce que علاه؟ parce que déjà كنت نوض تاع 4:30 تاع الصباح، يعني في النهار هذاك تاع العرس، في النهار اللي خرجنا من الدار، ويعني ولاية شوية بعيدة تيسمسيلت، بعيدة شوية على العاصمه، mais نقولوا معليش، يعني جازت. وانا قاعدة نقاوم ونقاوم حتى ل2 تاع الصباح باش رقدت. تخيلوا قريب 24 ساعة وانا نايضه، بصح والله كلش يهون في وجودهم هما، يعني ندير كلش باش نبقى فرحانة ونسهر. ودرت يعني شوفوا زهيت الله يبارك، surtout مع العرس والحطة اللي داروها وحسن الضيافة الله يبارك، وكيفاش قاموا بينا وكيفاش قاموا بالعرس وكيفاش كانوا الله يبارك. شوفوا والله اقسم بالله قد ما نهضر ونهضر عليهم ما راحش نوفي حقهم علينا، يعني ناس روعة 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 طيبين. وش حنحكي وش حنخلي، راني ندير لكم مقتطفات فقط من العرس باش بالك تدوا افكار، ولا بما انه الصيف فيه بزاف عراس. ومن هذا المنبر حبيت نقول لكم نسأل الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يرى عريسنا الغالي في زوجته الصالحة البارة التقية النقية الخفيفة الغنية العفيفة المتعففة الولودة الودودة التي إذا نظر إليها سرته وإذا غاب عنه حفظته. ألف مبروك عليكما الزواج وزواج سعيد إن شاء الله يا ربي. والله كلمة راهي تخرج من القلب، اقسم بالله من القلب، ما راني نزيد عليها، parce que vraiment نحبكم يا ربي، نحبكم من عند ربي هكا تسالوني. المهم راني نصور لكم هنا تانيت في الرجال، parce que شوفوا الرجال روعة روعة روعة، شفتهم كيفاش يشطحوا، ما عندهمش شطحة محددة، يزهاو العياط روعة تانيت. هنا صورت لكم كي كانوا دايرين العروسة في الليل، bon خليت ماما هي اللي تصور خير، اصلا داوها في الطوموبيل تاعنا، اسمها هي راكبه من اللور، بصح للاسف يعني ما وصلتش ماما انها تصورها لكم كامل. وبالنسبة لفطور العروسة فتاني درت لكم مقتطفات، parce que فطور العروسة تاني تقدروا ناس بالك في المهيبه يدو هكا الحلوة ولا راهم يعرفوا سما هكا تقدروا تدو مقتطفات صغيرة. راني نصور لكم هادوما اللي هما جابوهم، يعني مالي العروسة جابوهم في فطور العروسة، ولا كل واحد واش يسميه، كاين يسميه فطور العروسة، كاين يسميه صبحة العروس، وكل واحد كيفاه. هذه هي الجفنه اللي جابوها، دار فيها الطعام واللحم، راكم تعرفوا انا bon ما نعرفش بزاف الصراحة، انا ماشي انا عم بالكم شغل جاية من هذا العصر هذا تاع الحاضر، سما هذوك تاع التقليد وكلش خاطيني. المهم راني نصور لكم غير شوية ونزيد نقول لكم بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما في الخير. الف مبروك زواج العريس الغالي، وحبيت نقول لك نتمنى لكم رحله سعيدة وزواج عفوا سعيد. وهذه هي، نحبكم والله، ألف مبروك عليكم. أنا نقول لكم أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.